അസലാമലൈക്കും വാഹമുല്ലാ വാത്തു മഹാനായ ജക്കി അല്ലാഹു താലഹു പഠിപ്പിച്ചു തരുന്ന ഒരു ദ്വാഹ ഈ ദ്വാഹ് ആരെങ്കിലും ആഷുറ ഇൻ്റെ സുദിനത്തിൽ അതിൻ്റെ രാവിൽ ദ്വാ ചെയ്താൽ ആ വർഷം അയാൾക്ക് മരണം സംഭവിക്കുകയില്ല അഥവാ മരണം വിധിക്കപ്പെട്ടൊരു വ്യക്തിയാണെങ്കിൽ അദ്ദേഹത്തിന് ആ അത് ദ്വാ ചെയ്യാനും സാധ്യമല്ല ഏതാണ് ആ ദ്വാ بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وعدد النعم وزنة العرش والحمد لله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وعدد النعم وزنة العرش لا إله إلا الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وعدد النعم وزنة العرش الله أكبر من الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وعدد النعم وزنة العرش لا حول ولا قوة إلا بالله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الدلا وعدد النعم وزنة العرش لا ملجأ ولا من جاء من الله إلا إليه سبحان الله عدد الشفع والوصر وعدد كلمات الله التامات الحمد لله عدد الشفع والوصر وعدد كلمات الله التامات لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات، الله اكبر عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات، لا حول ولا قوه الا بالله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الله سبحانه وتعالى عشرة إن رابل إدواء تيان الله ترى نمك توفيقنا لجانب رهيكتي نمرة إيه نم ورشم الله سبحانه وتعالى خير دي إن ديم دي بركة إن نمي نكره آمين السلام عليكم ورحمة الله